يا ابويا انت تدري بي، انت تدري. لعيون الخال خالص، الخال خالص حمود الحسين، رياض مصطفى، الخال خالص، الخال خالص، الخال خالص حمود الحسين، السبعاوية، الشهيد البطل ابو سيف، الشهيد البطل ابو سيف. لعيون كل الحضور، الله حيو سيف. يا بني خاوي، يا يوسف نخاوي، ندور وين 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 ابو الغيرة. يا ثاير ندور وين، يا حمودي وين ابو الغيرة نخاويه، ايد بايد والشامي. يا بن خاوية نخاويه، جبح الخوه لو صار. يا حمود الحسين جبح الخوه لو صار. يا يوسف نخاوي، الاخو مفروض يفزع قبل اخيه. هاي احلى وجبة تحية لعيون العريس وطبان الشمري، لعيون ابو عيده، ابو عيده، حديديين حديديين، من شمر من شمر من شمر من شمر، حديديين، ابو عيده، ابو عيده، القرايب وصار. هذه احلى وجبة تحية لعيون الرواشد، الرواشد من الحديدين للرواشد، يعني براما، يعني الحضور، يعني الحضور، يعني العريس الغالي، عريس الغالي، عريس الغالي، يعني الويز، الويز، مروان الويزي، مروان الويزي، مروان الويزي، حمود الويزي، حمود الويزي، الرواشد، لعيون الرواشد الله حيهم، الحديديين، ابو رام الويزي والله حيوه، ابو رام الحديدي، ابو رام الحديدي حياة الله. هاي العيون العريس، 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 يونس ابو سيدرا، ابو هدو، العيون ابراهيم الشيخ، ابراهيم الشيخ، ابراهيم الشيخ، ابراهيم الشيخ، يونس ابو سيدرا، احلى العريس، ابو شاكر، حي الله الحضور كافر. يابا من القرايب لسه عني، يابا من القرايب لسه عني، هاي فرحان الشمر يا اخي، حجايه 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 من القرايب. يوسف يا ابو شهد يا اخي، حجايه من القرايب، يا عيال شمر لسه عني، مريض ومن وراه لسه عني، بي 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 على تنطون بي يا ويلي. يا بلابي يا بلابي وطبان خيبيه شعلان بيه بيه على شطنطوان بيه. اول يا خايب عاد على شطنطون بيه رياض البلول الزعاني اموت وما يفرقنا الهوي. يا ويلي يا ويلي على شطنطون بي يا ويلي. الله حي الرواشد الحديدين ابو رامه الرواشد مفاز الحديدي مفاز الحديدي العريس العريس مفاز الحديدي لعيون مفاز الغالي الله حيوه لعيون احمد الراشدي الحديدين الويز الويز وعز الويز حياهم الله. لعيون رعد الحديدي الشيخ رعد الحديدي الخوت رعد الحديدي النجواريه رعد الحديدي وحياه الله. لعيون رعد الحديدي. يا ول والعب علي بكيفك يا حلو الطول او ما مل منك صدقني وما اقول لك زول. العب علي بكيفك يا حلو الطول ما مل منك صدقني وما اقول لك زول. عاشوا يلا وين الدباشة؟ اريد الدباشة مكان الرمي. يلا يا شباب يلا وين الدباشة؟ يهيه العب علي بكيفك وشلون تريد بس لا ايدك من غير شابك ايد. راح يا ابو ياسر. الله حيو رفاعي احلى وجبه تحيه لعيون ابو طيبه. الله حيو رفاعي.